لازم نتوجوا بهذه la coupe باش نرجعوا هيبة الجزائر وهيبة اللاعب المحلي. واش نقول لك، احنا كلاعبين احنا انا دايرين objectif تاعنا هو باللي نروحوا للنهائي ان شاء الله ونعودوا بهذه la coupe ان شاء الله. ان شاء الله اللي يدخل واللي ما لعبش، رانا groupe واحد، نديروا اليد في اليد ان شاء الله باش هما نجيبوا نلحقوا النهائي، وعلاش لا نجيبوا الكاس ان شاء الله. كانت الهضرة بزاف على اللاعب المحلي، donc احنا c'est l'occasion ou jamais باش نمثلوا احسن لاعب المحلي. تسمى هذه فرصة للاعب المحلي باش يبين القدرات ديالو، وان شاء الله كما يقول لك نديروا ال possible ديالنا باش نروحوا بعيد في هذه la CHAN هذه، ولما لا ان شاء الله نروحوا النهائي، وان شاء الله نولوا الجزائر ان شاء الله بالكاس.